مرحبا بكم نو كليون فيديل دو لاجونس ليدرز ايموبيلي. كالعاده ديما نودوكم بجديد، واليوم الجديد نتاعنا فيلا مزيانه برشا موجوده في المرسى اون بلاسمون زون دي فيلا ومزيان واستراتيجيك وقريب لكل شيء وبلاصه سيكوريزي. الفيلا نتاعنا اليوم نلقاو سوبرفيسي 185 متر كاري اريجي سور دو نيفو، معاها جاردان كبيره ومشرها واسعه وحتى انا فغي بور فواتور. السوبرفيسي نتاعها الكل نلقاوها 70 متر كاري. دونك توا باش نبداو الفيزيت نتاعنا بالصالون اللي اول ما ندخلوا في لونطري بعد جاردان نلقاوه سباسيو بالكدا. الكارلاج نلقاوه ماربر كذال كولور هكا على الكريج مزيانه برشا. السقف نلقاوه بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير، وعندنا حتى البورت نتاع لونطري بورت بلاندي، فينيتر كبيره اون الومنيوم غري، الستور الكتريك ولا الفيتراج فومي، عندنا كليماتيزور انستالي، شوفاج سنترال كيف وزيدا نلقاو دونك الكوان هذايا نجمو دونك نستغلوه ان كوان بوغ سال مونجي تيلمون معناها واسعه بالكدا الصالون. دونك هذايا بوغ الصالون. توا باش نتعداو نحكيو مع بعضنا على الكويزين اللي نلقاوها بيان ايكيبي حلوه ومشرها واسعه وضاويه. الكارلاج نلقاوها غري دون لا ماس ايفي باركي كولور غريج. عندنا البلان دو ترافاي نلقاوه اون ماربر جالاكسي دو لامبورتاسيون، حاجه مزيانه برشا. فما فينيتر من هوني بوغ لايراسيون الومنيوم غري زادا كالعاده، سيكوريتي فير فورجي، والباب هذاك يعدينا السيشوار وين ننشر حوايجنا. سيشوار واسع بالكدا هو ديزون معناها باهي بالكدا. الكويزين كما قلت لكم حلوه. عندنا يافي بليزيور تيروار اي ارونجمون اون بلون. كيف عندنا بلاك فو هيبريد ومعاهم اوت مزيانه برشا. كيف تكتيل من هوني فيها 3 مود دونك دو بويسونس حلوه برشا. زاده كيف عندنا سيستيم راباتابل لهنايا فوالا. دونك سي بوغ الكويزين اللي نلقاوها زاده ايكيبي بار ان شوفاج سنترال وستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. نسيت ما حكيت لكم زاده على البوا نلقاوها بوا نوبل دو لامبورتاسيون، حاجه مزيانه برشا. وتوا باش نحكي لكم على السالدو بوغ انفيتي اللي نلقاوها دونك فيها كل شيء، كوكيتو صغيرونه طحفونه، فاسكو بلون صغير، سانيتيرون كاستري. فما الموزاييك هذه محليه على الاخر الناس اللي تابعوني في لي زاستوس اللي نعطيهم لكم. دونك كومبينيزون دي كولور حلوه برشا تعطينا هكا على الكولور نتاع البوا. البارتير نلقاوه كولور بيج والستاف زاده كيف ديكوري. ونكملوا الغيت شوسي نتاعنا بشامبر كوشي بور لي انفيتي نلقاوها سباسيوز، فيها فينيتر كبيره على كبر الحيطه نجموا نقولوا بور لايراسيون الومنيوم غري. ونلقاو الستور اكستريدي دونك انتي انتروزيون، دونك الستور نتاعنا الكتريك والفيتراج دوبل فيتراج ما يعديش الضوء ما يعديش السخانه. دونك زاده كيف نلقاوها ايكيبي بار ان شوفاج سنترال وستاف بيان ديكوري وحلاها لا ديكوراسيون اون سبوت ليد اللي فيه. البوا نلقاوه بوا فريم نوبل في البورت، ولا دونك الكارلاج نلقاوها ماربر تيلا اون غري. كيما تشوفوا الفيو محليها ديريكتومون على جاردان والونطري فيردور حلوه برشا. وهكا نكونوا كملنا بالشامبر هذيا ريت شوسي وباش نتعداو ونشوفوا البارتي نوي فوق. اسكاليي بريستيجيو ماربر بلون نلقاوه زاده سيكوريتي اون اينوكس بور. يعديونا للبروميير ايتاج وين نلقاو بارتي نوي دو شامبر كوشي ايدونتيك. هذه الشامبر الاولانيه سباسيوز بالكدا فما بلاكارد ولا دريسينغ نقولوا على كبر الحيط مزيان برشا. ستاندينغ واللوح زاده مزيان. نلقاو يافي دي تيروار وبلايص نتاع تعليق حاجه حلوه برشا. فوالا دونك فما زاده كيما قلت لكم هذه التيروار فوالا. فما زاده فينيتر كبيره بوغ لايراسيون نفس البرانسيب كلهم اكستريدي على الانتروزيون. زاده كيف فما سيكوريتي اون اينوكس. فما كليماتيزاسيون شوفاج سنترال ستاف بيان ديكوري. والكارلاج نقعدوا ديما في التيلا الكغي مزيان برشا. هذه الشامبر الاولى وهذه الشامبر الثانيه اللي باش ندخلوا لها توا ايدونتيك الاخرى. حتى في الاسباس نفس الاسباس دريسينغ كيما الاخرى بالضبط كل شيء. دونك ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. تو باش نتعدى نهزكم تشوفوا معايا السويت بارونتال اللي ياسر بريستيجيوز وتحفنا برشا.
نجيو توا لسويت بارونتال اللي اول ما ندخلوا نلقاوها سيباري بار ان بورت بوا نوبل مزيان كما قلت لكم. هذه السل دو بان اللي تابعه للسويت بارونتال، فما بينوار كبيره. دونك الغوفيتمون والكارلاج نلقاوه غري دون لا ماس كولور بيج، السانيتير انكادري ان ماسك بلون. وتوا ندخلوا للشامبر اللي نلقاوها واسعه بالكدا مجرها على الاخر. لورينتاسيون تاع الفينيتر شرقي، البيت بارده ومهويه. عندنا ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير او دريسينغ على كبر الحيط، ستاندينغ هايل ومزيان برشا. يافي دي تيروار كيما تشوفوا. دونك فما زاده شوفر سنترال انستالي، كليماتيزاسيون كيف كيف. و دونك ستاف كيما قلت لكم بيان ديكوري شفت عليها برشا. هذه سويت بارونتال. تو نقعدوا نشوفوا السال دو الكومون للبارتي نوي الكل. نكملوا البارتي نوي نتاعنا بالسال دو بريستيجيوز اللي تشوفوا فيها فما ان فاسكو بلون، السانيتير نتاعنا انكاستري ودو لا بورتاسيون دو لاسباني. عندنا البورت كيف كيف نقعدوا في البان او بالاتر. شوفوا سنترال موجود، الكارلاج بارتير افي باركي. عندنا ميم حتى الغوفيتمون نتاعنا كولوراسيون زينه برشا، ديكوراسيون او موزاييك حلوه زاده. استاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد. وعندنا كابين دو دوش سباسيوز بالكدا بالكدا. كيما قلت لكم السانيتير نتاعنا انكاستري، ليسباس باهيه، ليسباس نتاعها تتسمى معناها باهيه بالكدا بالكدا. والبارتير نتاعنا انتي ديرابون على الماء وعلى الزرقات اي تو. دونك هذه السال دو بور دونك الكومون اللي كملنا بها البارتي نوي نتاعنا. وما نجموش نكملوا فيزيت نتاع فيلا بريستيجيوز ومزيانه كيما هكا من غير ما نحكي لكم على الاسباس نتاع الجاردان اللي نفكركم في السوبرفيسي نلقاوها 70 متر كاري، فيردور حلوه برشا، لهوه كبيره برشا. فما هذايا من هوني بورت نتاع كراج والا ابري بور فواتور، يز حتى دو فواتور. نلقاو دونك الجاردان نتاعنا فيها برشا اسباس نجمو نعملوا حتى موفل دو جاردان غاديكا وقعيده تجي حلوه برشا. دونك زاده كيف حبيت نقول لكم اللي فما بوسيبيليتي دو كونستروير ان اوتر ايتاج الفوق. فوالا دونك الفيزيت نتاعنا لليوم وفات. نفكركم في السوبرفيسي توتال نتاع الفيلا باتي نلقاوها 185 متر كاري. البري زاده ياسر مزيان. كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، ليدرز ايموبيليي. وكالعاده معنا نحنا انت تنجم تكون لو بروبريتير.